السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العربية من الدين. تعلم اللغة العربية من الدين. أطفالنا الآن يسمعون ويتكلمون لكنهم لا يقرؤون ولا يكتبون. مشروعنا الجديد تعليم القراءة والكتابة لهؤلاء. فيا باغي الخير أقبل، أرسلوا فلذات أكبادكم وأولادكم إلى تعلم العربية. قال عليه الصلاة والسلام: من أكبر الكبائر أن يضيع الرجل من يعول. أفلح من وحد الله.